السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا جماعة؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل تورتة ايس كريم، ده بمناسبة الحر الرهيب اللي احنا فيه. طبعا الصيف بيحتاج الايس كريم، وعشان كده هنعمله النهاردة بطريقة سهلة وبسيطة. اول حاجة بحتاج تقريبا 150 جرام من الشوكولاتة، اي نوع شوكولاتة، ويفضل ان هي تكون بالحليب عشان يكون طعمها حلو. هنسيحها على حمام مية سخنة او في الميكروويف اللي متوفر عندك. هستعمل قالب السيليكون اللي حضراتكم شايفينه. طبعا قوالب السيليكون بتبقى سهلة في الاستعمال، و يعني من الحاجات الحلوة اللي ممكن نستعمل فيها ونعمل فيها تورتة الايس كريم. اديني سيحت الشوكولاتة، سيحتها يا جماعة على حمام مية سخنة، وهضيف عليها معلقة صغيرة من الزيت. هقلب كويس الكلام ده كله تقليبة كويسة جدا عشان الزيت يختلط مع الشوكولاتة. وابدأ دلوقتي اغلف القالب بتاعي بالشوكولاتة. هغلفه يا جماعة لازم، وانا بغلف القالب بالشوكولاتة اغلفه وابقى حريصة جدا ان كل الجوانب تاخد شوكولاتة بسمك كويس، ما تكونش خفيفة عشان ما يتكسرش معايا وانا بقلبه. التغليف بيبقى بطريقتين، يا اما تعملي زي ما عملت كده، بس يعني تكوني حريصة ان انتي تغلفي كويس جدا، توزعي الشوكولاتة بطريقة متساوية، وكل الجوانب والقالب كله ياخد السمك كويس من الشوكولاتة. يا إما تعمليها طبقات، تغلفي طبقة خفيفة وبعدين تدخلي التلاجة تجمد وتحطي طبقة تانية، وهكذا. دي البولة اللي هعمل فيها الكريمة بتاعتي لازم تكون في التلاجة أو في الفريزر بقالها مثلا نص ساعة، هي والسلاح بتاع المضرب بتاعي. يعني لازم أبرد البولة وسلاح المضرب قبل ما أبدأ شغل. هستعمل يا جماعة كوبايتين من كريمة الخفق، برضو بحطها في الفريزر ممكن ربع ساعة قبل ما أبدأ أشتغل بيها. استعملت هنا زي ما حضراتكم شايفين كوبايتين من كريمة الخفق، وأبدأ أخلط بالمضرب بتاعي. هخلط يا جماعة، نخلي بالنا كريمة الخفق لما بتنضرب زيادة ممكن تفصل، فمجرد ما الاقي ان هي بدأت يعني الكثافة بتاعتها تزيد كده خلاص اوقف خفق. وهحط عليهم كوباية من الحليب المكثف المحلى. الكوباية بتعمل لي يعني نسبة السكر بتكون فيها متعادلة ومتوسطة. إذا حابة نسبة السكر أزيد من كده ممكن تضيفي نص كوباية كمان، يعني يبقى كوباية ونص. وهضيف كمان معلقة صغيرة من الفانيليا، وهضرب يعني ضربة سريعة، ما زودش قلت في الخفق عشان ما الكريمة ما تفصلش مني. مجرد ان المكونات كلها تختلط مع بعض ويبقى كده كله تمام. انا هعمل نصين، نص شوكولاتة ونص فانيليا، فهاخد نص المقدار بتاع الكريمة بتاعتي زي ما حضراتكم شايفين في بولة تانية، واضيف عليهم معلقتين كبار من الكاكاو. بس يا ريت لما تستخدمي كاكاو تستخدمي كاكاو نوعية كويسة عشان يديني طعم كويس وطعم غني. برضو بنفس الطريقة هخلط خلطة على السريع، خلطة واحدة بس على السريع، ان المكونات كلها تندمج مع بعضها زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده. وهضيف هنا قطع صغيرة من، انا عندي شوكولاتة جالاكسي فقطعتها قطع صغيرة كده وهضيفها عليها، تديني برضو طعم حلو وتعلي النكهة بتاعة الشوكولاتة. الجزء بتاع الفانيليا هحط عليه قطع من الفواكه مجففة، ممكن برضو تحطي عليه اي حاجة تحبيها. وهحط دلوقتي، انا طبعا القالب بتاعي ده انا حطيته في التلاجة عشان الشوكولاتة تجمد. طلعته دلوقتي وهبدأ افضي فيه الكريمة بتاعتي او الايس كريم بتاعي. طبعا الموضوع سهل جدا وبسيط زي ما حضراتكم شايفين. هعملها نص ونص. زي ما حضراتكم شايفين الايس كريم الشوكولاتة جامد شوية عن الفانيليا علشان معلقتين الكاكاو اللي احنا ضفناهم، فزودت الكثافة بتاعته. اساوي الكريمة زي ما حضراتكم شايفين، وهدخلها الفريزر 10 دقايق بس عشان الوش بتاعي يجمد شوية، عشان نحط الطبقة الاخرانية اللي هي طبقة البسكوت. البسكوت انا حطيته من غير ما يعني احطه في لبن،
وحسيته جامد. فانتي قبل ما تحطي طبقة البسكوت بتاعك غمسيه الاول في لبن، وبعد كده رصيه على سطح الايس كريم بالشكل ده. وممكن لو عندك كيك ممكن تحطي طبقة من الكيك برضو فوق الكريم. ابدأ دلوقتي اغلف البسكوت بالشوكولاتة، نفس الشوكولاتة المذابة اللي انا كنت مغلفة بيها القالب في البداية بالشكل ده. ويا جماعة يخش الفريزر بقى، يعني مفروض ممكن يقعد ليلة كاملة. انا دخلته هنا بس قعد تقريبا 5 أو 6 ساعات عشان اوريهولكم. ابدأ بحرص كده بهدوء، ابدأ اقلب التورتة بتاعتي واسلك القالب بالراحة زي ما حضراتكم شايفين. ممكن تطلعيها وتسيبيها 5 أو 10 دقايق لغاية ما يبدأ الجوانب تفك معاكي، وبعد كده تبدأي تشيلي قالب السيليكون زي ما حضراتكم شايفين بالشكل ده. في الاخر يا جماعة ده انا عندي صوص شوكولاتة، صوص شوكولاتة اي صوص شوكولاتة بحط كده تزيين بسيط خالص. انا هنا مسخنه السكينه شويه، يعني احطها في ميه سخنه شويه قبل ما اقطع عشان اوريكم واحنا بنقطع شكل التورته عامل ازاي. والله خطيره جدا ووصفه حلوه جدا، مكوناتها يعني محدوده وان شاء الله تعجبكم. وطبعا طعم الايس كريم غني جدا جدا، لان اكيد مفيش حاجه احلى من كريمه الخفق في عمايل الايس كريم. شايفين يا جماعه الايس كريم ناعم جدا جدا، شايفين؟ وصفة حلوة قوي في الجو الحر اللي احنا فيه ده. طعم الايس كريم خطير جدا جدا. ان شاء الله وصفتنا النهاردة تعجبكم، ونتقابل بإذن الله مع بعض في وصفات جديدة. وما تنسوناش يا جماعة من لايك والشير والاشتراك في القناة إذا كنتوا أول مرة تشوفونا، وتدعمونا. وإن شاء الله الفترة اللي جاية معانا وصفات حلوة جدا نتشارك فيها مع بعض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.